كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال، كدايرين مع صحتكم مزيان. توحشتكم بزاف، سمحوا لي على هذا التعطال، كانت عندي ظروف صحية شويه. الله يجيب الشفاء لجميع المسلمين. نبداو على بركة الله. اليوم ان شاء الله غنخدم لكم واحد الخدمه، نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الخيط انا برمه على ثلاثة الشعرات، والعقيق نخدم بالعقيق الكحل. ما في شي حبيبات هنا في ال bleu marine، المهم انا غنستعمل الكحل. نبداو على بركة الله. انا هنا قطعت الثوب وقسمته هكذا على النص ونبلته حتى ناخذ العدد الغرز اللي باغية، عاد ديك الساعة نقطعو. بسم الله، ناخذ هكذا نرجع هاد الغرزه اللي درنا هكا، ونرجع عاود في هادي هنا، هادي اللي زدناها هي. دابا هاد زيادة الغرز هما اللي غادي يكبروا لينا نص الطوق ديالنا. غنضرب عاود في الثوب من هاد الجهة ونزيد غرزه بحال هكا، عاود نخدم الوسط بحال هكا ونخدم هاد الغرزه اللي زدت ها هي. عاود ناخد هكذا نزيد في الجنب ونرجع نخدم هادو كاملين. نقرب لكم شوية بحال هكا. خدموا هادي ها هي اللي كنزيدو دائما من الجنب ما نساوهاش. شفتوها دابا كتكبر. نزيدو عاود غرزه هنا، نخدم وحده هنا صافي. ندير دابا العقيقة. نقص هادي هي الغرزه وناخذ هادي. عاود نخدم هادي. شفتوها دابا ها هما جوج غرزات من هنا، جوج غرزات من هنا، والعقيقه في الوسط. نرجع فيهم هنا، غنضرب جوج غرزات، وحده من هاد الجهة وحده من هاد الجهة بحال هكا، ونخدم هاد جوج غرزات اللي عندي هنا هكذا. ناخد من الثوب وندير زيادة ونخدم الغرزة الثانية وندير العقيقة. هكذا نقص هاد الغرزة ها هي ونرجع لهادي. بحال هكذا ناخذ فوق العقيقة غرزة، عاود ندير العقيقة الثانية، نقص هاد الغرزة ونمشي لهادي بحال هكا، نخدم هادي. ناخذ من الثوب بحال هكا. شفتوها دابا هو بدا نص الطوق كيبان، لان الغرز غدا وكتزاد. بحال هكا. خدينا هادوك جوج، دابا غناخدو. من العقيقه، جوج غرزات، وحده من هاد الجهة وحده من هاد الجهه، باش كيتكون عندنا هاد الخويط هذا باش كنخدموا عليه، هو غريزة. شفتوا ماما خدموا هاد جوج غريزات المتبقيين هنا عندنا في الجنب. كنتمنى تفهموا الطريقة ديال هاد الخدمة هادي، تجربوها وما تبخلوش عليا ب les likes واشتراك. اللي ما مشتركش في القناة ديالي فانا كنقول ليه مرحبا بك في القناة ديالي، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم كاملين. غنخدموا جوج غريزات ونديروا عقيقة. نقزو غريزة هيا، ناخدو هاد الغرزه، خدموا هاد الوسط بحال هكا، عاود ناخدو هادي. شفتوا دابا غندير العقيقة بحال هكا، نقصو هادي، نمشيو لهاد الثانية. بحال هكا نديرو غرزه الزيادة، بحال هكا. شفتوا حنا غاديين العقيقة ديما جوج، وحده من هنا وحده من هنا، خدموا هاد الجوج. هكا نزيدو غرزه، نضربو في الغرزه الثانية هنا، نديرو عقيقة، ناخدو هاهي غرزه غتبقى، ناخدو من هاد الخيط اللي فوق العقيقة. شفتوا دابا نمشيو عادي هاد الغريزات في الوسط، نديرو عقيقة، شفتوا زيدو غرزه، خدموا غرزه، خدموا جنب العقيقة هنا غرزه، جانب العقيقة من هاد الجهة غرزه، بحال هكا. ها هو بعد ما سالينا دابا حد هاد القياس غادي نحل الثوب باش ناخذ القياس ديال هاد نص طوق هكا صغيور، نقطعو ونبلو ونرجع معكم باش نكملوا الخدمة. ها هي بعد ما قطعت خديت العدد اللي باغا، انا عندي هنا 12 غرزه نص طوق. شفتوا قطعت الخيط، حليت نص طوق ديالي وقطعته قديت على هذا القياس. دابا انا غنوريكم الكماله ديال نص طوق ديالنا ان شاء الله. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم يا ربي وتكونوا فاهمين الطريقة ديال الشرح ديالي. بحال هكا نثبتوه مزيان، نثبتوا هادشي باش يبقى هكذا على هاد القياس بحال هكذا.